Tous à une nouvelle vidéo en mathématiques. Oui, j'aime beaucoup parler français, la langue de cerveau de prestige, et bientôt je publierai des vidéos qui concernent le français. Oui, je connais que la langue anglaise, c'est langue de la science, langue de communication internationale. Et personnellement, je maîtrise bien la langue anglaise mieux que la langue française. And especially the British accent. Mais ici en Algérie, il faut apprendre, savoir et connaître la langue française. Et vous connaissez pourquoi. Point. حل التمرين في المتتاليات لي سويت نص التمرين. بون حنشوف واحد ليدي فريمون مليحه وانا راح نستغل واحد الخاصيه في لي سويت اللي هي الوسط الحسابي. بون نص التمرين في ان متتاليه حسابيه حدها الأول V1 وأساسها R. إذن V1 على بالنا بلي راها متتالية حسابية، وقال لنا بلي حدها الأول هو V1 وأساسها R. ألف طلب مني تعيين V1 وطلب مني تعيين R، علما أن إذا جمعنا V1 بليس V2 بليس V3 est égal à 24. إذا هذه المعطيات الأولى، والمعطيات الثانية هي أنه V4 بلس V5 بلس V6 بلس V7 est égal à 74. فوالا. دونك انطلاقا من المعطيات هذا حنحاولوا نعينوا V1 اللي هو الحد الأول تاع سويت أرثماتيك المتتالية الحسابية هذه، ونعينوا الباز تاعها R. فوالا. ركزوا معايا، نبداو بالمعطية الأولى اللي هي V1 بلس V2 بلس V3. إذا V1 بلس V2 بلس V3 انها تساوي 24. صح. فوالا. ديما عندنا واحد لافير يسميوها الوسط الحسابي في المتتاليات الحسابيه. هو يقول لك اذا كانوا عندنا ثلاث حدود متتابعين فوالا متتابعين باغ اكزومبل V0 V1 V2 V1 V2 V3 اذا كانوا متتابعين صافي وربعه داهم، فإن اللي في النص يساوي مجموع اللي في الطرفين تاعو، معناها V1 بلس V3. واضح معايا يا جماعة؟ نعاود الوسط الحسابي هذا نلقاوه إلا في المتتالية الحسابية. يقول لك إذا عندك ثلاث حدود متتابعة فإن الحد اللي في النص بالطبع بالترتيبة يساوي بالطبع 2 تاعو يساوي مجموع الطرفين. فوالا. تسمى V1 و V3 هما زوج V2. صح. إذا هذه هي. تسمى V1 و V3 هذا نقدروا نعوضوهم ب 2 V2. إذا V2 هذه تبقى بلس V1 و V3 قلنا تولي لنا V2 V2. فوالا 24. صح. V2 بلس 2 V2 est égal à 24. إنه V2 بلس 2 V2 3 V2 وتساوي 24. صح. إذا في 2 حتساوي البعيد على القريب. 24 على 3 هي 8. إذا في 2 تساوي 8. رانا جبدنا في 2. أستاذ بحال طلب منا في أو ار، واش داك تحسب في 2؟ جماعة درك انطلاقا من المعطيات نقدر نحسب إلا في 2. راه حسبت في 2. اسكو حيعاوني؟ وي حيعاوني خلاص. إذا جبدنا في 2. صح. إذا جبدنا ماذا؟ في 2 عندي. إذا في 2 راه عندي ويساوي ماذا؟ ويساوي 8. فغالي بيان. ايضا عندي واحد لافير في المتتاليه الحسابيه وهي عباره الحد العام تاعها. يقول لك في ان تساوي وشي؟ تساوي في بي بلس ان موان بي فوا ار. اذا هذه هي العباره الحد العام تاع المتتاليه الحسابيه. ان و بي حطهم كيما تحب. درك انا عندي هنايا العلاقه هذه حاب نستغلها اللي هي في 4 زائد في 5 بلس في 6. اي ما خصش نحكم لا لونغ عربي لا لونغ فرونسيز. زائد في 7 تساوي 74. صح. انا اذا نحب نقلبهم كل بفي 2 بفي 2 و ار باه نجبد ار. ركزوا معايا. في 4 راح نحط هنا 4. راكم معايا؟ بي راح نحطو 2 يا اخي واحد ما يسالني. زائد ان يا اخي حطيناها 4 و بي حطيناه 2 يا اخي بالمطابقة. في ار تسمى في 4 واش تساوي في 2 اللي هي 8 زائد 4 ناقص 2 اللي هي 2 في ار. اذا هذا في 4 لقينا في 4. زيد نروح نجيب في 5
حطيت في الان 5 و بي نحط له 2. انا قاعد نحط له 2 بيسك 2 معلوم حاب نخدم به. زائد ان واش حطيناها؟ حطيناها 5 و بي حطيناها 2 ناقص 2 في ار صح. في 2 ديجا كش عندنا 8. 5 ناقص 2 هي 3 في ار صح. ديجا كش جبدنا في 5. بون جماعه ركزوا معايا. في ار لقينا 8 2 ار. في 5 لقينا 8 زائد 3 ار. سما في 6 و في 7 ما كان لا نحسبوهم باسكو على بالنا كيف راه يخرجوا. في 6 سما درك هذاك 2 ار 3 ار سما دا يجي 4 ار والاخر بلا ما يحسبوا اللي يحب يحسب يدبر راسو يجيبهم. وفي 7 جات 8 زائد 5 ار. ركزوا معايا يا جماعه. اذا عندنا العلاقه في 4 بلس في 5 بلس في 6 بلس في 7 انتغرال 74. فوالا صح. في 4 واش لقيناها تساوي 8 زائد 2 ار. وفي 5 واش لقيناها تساوي 8 زائد 3 ار. وفي 6 لقيناها تساوي 8 زائد 4 ار. وفي 7 لقيناها شحال 8 زائد 5 ار. كل هذا يساوي 74. دوك تولينا الا معادله فيها ار مجهول. 8 زائد 8 16 زائد 8 24 زائد 8 32 صح. 2 ار و3 ار 5 ار و4 ار 9 ار و5 ار باردون و5 ار 14 14 ار صح. تساوي لنا 74. راك معايا. نخليو 14 ار لهنايا. 32 تروح لين تولي ناقص 32. 14 ار بون 74 ناقص 32 تمد لنا 42 صح. 42 ار يساوي البعيد على قريب معناها 42 على 14 وتساوي 3 فوالا وتساوي 3. جيد. الا جبدنا ار هاو ار جبدتو راك معايا. ار عندي دوك ولا عندي في 2 ولا عندي ار صح. راك معايا كملوا. ار جبدناه سي بون راح 3. شفت كيفاش جبدتو يا جماعه؟ هاي اللين المتتاليات لي سويت باردون 3 بيردون بالاسبانيه. جام بوكو لي لونغ. ركزوا معايا نكملوا صح. جماعه درك انا حاب نحسب في 1 ركزوا معايا يا جماعه. اذا واش قلنا؟ اذا انا حاب نحسب ماذا؟ حاب نحسب في 1 راح نحط في ان في بلاصه 2 بيسك في 2 عندي. وفي بي حاب نحسبو حاب نحط الواحد. اذا ان حطيناه 2 وبي حطيناه 1. ار سي بون عندنا 3. في 2 راه 8 في ا رانا نحوسو عليه 2 ناقص 1 راها 1 في 3 3 تسمى في ا يساوي 8 ناقص 3 اللي هي ماذا؟ اللي هي 5. فوالا راه لقيت في ا و ار يساوي 3 صح. فضينا. اذا لقينا في 1 ولقينا في 1. اذا هادو هما المطلوبين لقيناهم. في 1 يساوي 5 و ار يساوي 3. دوك اش قال لنا؟ استنتج في ان بدلاله ان بون نجيب بصح السؤال هذا. استنتاج في ان بدلاله ان بما ان المتتاليه حسابيه فها هي عبارتها في ان تساوي في بي بلس ان موان بي فوا ار. فوالا دوك نخليو ان حنا ما نقيسوش في ان بي راح نحطو باغ اكزومبل 1 الحد الاول واحد ما يسالني ان ناقص 1. اذا بي حطيت 1 على ان ما بدلتش باسكو هو حابها بدلاله ان. ار اللي راه 3 صح. اذا في ان في 1 دوك باك لقينا 5 ان ناقص 1 نضربوها في 3. بون نجيب 3 ديال هنا باش تجيني شغل واضحه عليكم. 5 3 في ان 3 ان 3 في ناقص 1 ناقص 3. اذا تبقى لي 3 ان 5 ناقص 3 2. ها هي عباره في ان بدلاله ان تساوي ماذا؟ تساوي 3 ان زايد 2 صح. ممتاز. هيا ركزوا معاي اجماعه. درك اجماعه بعد ما لقينا هذا راح نروحوا اخر سؤال وفضينا. اذا المتتاليه تاعي قلنا الار تاعها يساوي 4 والفي 1 تاعها يساوي 5. لا في ار يساوي 3 يا جماعه. عندي بروبليم على الرابعه نشتيها بزاف. اي حاجه كنحب نغلط نكتبها 4 سبحان الله. درك واش قال استنتج في بون وعين اصغر عدد طبيعي ان يحقق 6065. تسمى هذا عباره عن حد هذا عباره عن في صح. راك معايا. مادام هذاك عباره عن حد فان ماذا؟ فانه ماذا يساوي؟ فانه يساوي هذا صح. اذا 3 ان زائد 2 تساوي ماذا؟ تساوي هذاك اللي هو 6065.
265. علاش درت هكا؟ حنا راح نحوسوا على ان اللي حقق لي هذا، وهذا عباره عن حد صح. اذا 3 ان تساوي ماذا؟ تساوي 6065 ناقص 2 صح. اذا 3 ان تساوي 6063. نجبدوا ان تساوي 6063 على 3. اذا نروح نحسب هذه يا جماعه، نروح نحسب هذه، وبقات تقدر نحسبها بلا كالكيلاتريس. بون تجي بون نحسبها بلا كالكيلاتريس با دو بروبليم. 6000 على 3 تمد لي على 2000، و 63 على 3 تمد لنا 21. سما 2021. اذا هذا هو اصغر عدد طبيعي يحقق لنا اللي هو السنه اللي هي 2021. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا الفكره هذه، والسلام عليكم.